يا سوري، سنتين وانت بتهاجم الفلسطيني متأيرن، باع دينه وتشيع، ديل الايراني، ديل بصر ايش وبصر ايش. وفي الوقت اللي لقيت الفلسطيني صار يرد على الحثالة السوريين، صار الفلسطيني مش كويس، الفلسطيني مش محترم. يا اخي السوري، الفلسطيني يشرفك ويشرف سوريا ويشرف ثورتك المنافقة اللي الآن بدها تطبع مع الاحتلال. انت لما بدك تحط ايدك في ايد محتلة فانت عدوي. والفلسطيني حاشاها لفلسطين انه تكون هيك اشكال منا، لانه هيك ارض طاهرة ما بتخلف هيك انجاس. المتأيرنين متضايقين ومضغوطين من الثورة السورية ومتضايقين من نصرة. هدول المتأيرنين كانوا من أوائل الداعمين لحزب اللات المجرم ولإيران في إجرامهم بالسوريين، وبكل وقاحة وبيطلعوا بيحاضروا بالإنسانية وبالأخلاق وبالشرف. هدول المتأيرنين هربوا وما همهم إلا المصاري، وماسكين قضيتهم قضية شريفة ونازلين فيها حلب بس لأجل المصاري. مين قال لك إنه السوري بده يطبع مع إسرائيل؟ مين قال لك إنه الحكومة السورية بدها تطبع مع إسرائيل؟ الحكومة السورية ماشية باتفاقيات صار لها من على زمان المقبور حافظ، بس تنفيذ الاتفاقيات هاي مشان كل مين يلتزم حدوده. حافظ يلي انت كنت تعبده، وبشار الأسد يلي انت تركع له لحد هاي اللحظة. هاي الاتفاقيات يلي كانت على زمانهم رح تستمر هلا على زماننا. هاي الاتفاقيات يلي عملوها يلي انت بتعبدهم، يلي نحن دسناهم. حقدكن على السوريين ايمت رح يخلص؟